مرحبا وكيفكم يا جماعة؟ اليوم رجعنا لكم بالجزء الثاني من لعبة بيتزا جيدة بيتزا رائعة، وخلينا نبلش. okay شكرا، طبعا انا خير كل هدول. okay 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 تم كل شي كل شي. لا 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 guys. okay خلينا نبلش باللعب. واليوم اليوم الثاني دولارات بقشيش. wow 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 حلو حلو. مجانا. اوه صار في ببروني ببروني. wow مرتديلا هي تقريبا يعني. اوه كلمة مطعم لا تحتوي على كلمة بيتزا فيها، لماذا يجب أن تهتم؟ وعلى من يقع اللوم؟ الجواب قد يفاجئ. في أخبار أخرى، مع اقتراب مهرجان المكونات الأربع بعد والوطن. okay لقد تلقينا للتو تقريرا من مراسلنا المحلي على افتتاح مطعم بيتزا جديد في المدينة. نرحب بهم عالم البيتزا ونترحم إلى الحصول على شريحة امتحان. هذا كل شيء لليوم. بيتزا جيدة بيتزا رائعة. okay يلا صار في ببروني. طبعا تعتبر الببروني مرتديلا. بيتزا الجبن، بيتزا الجبن رائع، ولكن لا تنضم إلى البطولات الكبيرة. عليك إتقان اللحوم المعالجة، وملك اللحوم المقددة هو بالتأكيد الببروني. دعنا نرى واحد. okay دعونا نرى الببروني بعد ذلك. ونعم نهايتني مع الجبن والصلصة. يا مبتدئ، 6 شرائح متساوية، لا أريد أن أرى أي شرائح صغيرة. okay خلينا، يا ويلو يحكي كلمة. والله لا أفضل مطعم بالعالم بسوي جكارة فيه الجبن ببروني. okay okay بعدين. نحط صوت مستفز لما بنحط الببروني. okay اي كترت وحدة من كده. صلصة. جبن ببروني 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 ببروني. okay خلصنا. بنحطهم هاي ولا قطعة صغيرة. okay خد. wow هذه بيتزا حقيقية، بيتزا حقيقية القرف، لن تكون سيد الفرانين أبدا. والله بتشوفها والله. هل حصلت للتو على هذا الببروني الطازج؟ يبدو أنه الرأي. هل يمكنك إضافة على البيتزا من أجلي؟ أكيد حبيبي. الصلصة، الجبن والببروني. بس من داخلة هون لتصير بتشهي أطيب بيتزا بالعالم. هذا الفيديو ما أظن خلاص ما في شيء. okay، هل يمكنك إعداد بيتزا جبن بدون صلصة؟ رجاء التحقق من وصول الجبنة إلى الحواف. okay، بس جبنة فوق العجين وبدون صلصة شرائح أرجوك، جبن فقط. okay، بس جبنة، ما بدها ببروني. ببروني. إيه، نسيت أحط العجينة. دن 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 دن. عجبتني الموسيقى تبعت هاي اللعبة. okay، استني طلبة تقطيع. okay، تفضل. هذه ما من طول حياتي بيتزا. okay، إيه جاي من المدرسة. مرحبا، أريد بيتزا واحدة من فضلك. okay، انتظر، ألا تريد أن تعرف أي نوع من بيتزا؟ صح، كدت أنسى. بالنسبة لنذهب مع بيتزا البيبروني صلصة. okay، صلصة جبن وبيبروني. okay، جبن بيبروني. تفضل، أطيب بيتزا لعيونك. يلا. تقطيع تقطيع تقطيع. تفضل. أم لذيذ، شكرا على الوقت الذي قضيته في. okay، هل تعرف أي شيء طعمه ألذ من بيتزا بيبروني؟ أنا لا أعرف أيضا. 6 شرائح أرجوك. جبن بيبروني وصلصة فقط. okay، okay، جبن بيبروني. يلا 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 جايز جايز. طبعا اذا انتوا عم تتساءلوا ايمت لانزل سلسلة عائلة روبلوكس، بعد يومين، يعني الجزء الثاني. سأتزوج هذه البيتزا. هل يمكنني طلب أكثر من شيء واحد هنا؟ أريد 2 بيتزا بالجبن، 2 ولا مع عائلتي من فضلك. قم بتقطيعها شرائح. أبو أبو شو قد بدي. okay. استنى، هذا ممكن يطلع لك سم. Okay. اللي بعده صلصة جبن بيبروني. Okay يلا. حيكون شرائح 1 2 3 4 5 6 7 8. يلا. يي بتدوخ صارت. تفضل. بيتزا مميزة، أعتقد أنها سيصبح مكان مفضل لدي. Okay. أوه. Okay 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 okay. Wow كتير حلو اليوم. قرر لا ما بدنا. أوه. Okay. Okay okay. اليوم التالي. Wow تطورت اللعبة. Okay اليوم اللي بعده أخبار جديدة. هل ستأكل ذلك؟ اكتشف العلماء أن الجبن يحتوي على مادة كيميائية شائعة في معدة البقر. من راعي مطعم ذكرتني هذا. جرب 1 من 5000 مكون البيتزا وأخبرنا أيها جيد. لا يمكننا أن نقرر. Okay هذا كل شيء اليوم. بيتزا. Okay. اليوم الثالث. كنت أحسب أن متجر بيتزا الصغير قد أغلق. هل تقدمون حتى البيتزا النصف والنصف؟ نعم، على الأقل أنت تعرف أن هؤلاء الناس مترددين. دعونا نرى كيف تقسم ذلك. اصنع نصف جبن ونصف بيبروني. جرب لصديق تلقائي بيبروني. لا تضع المكونات بشكل يدوي. Okay لنشاهد يعني. Okay شوف كيف. بس هيك. هيك أظن، مو أتوقع في تطورات. بالي يجيبوا غير شي مثلا يعني. أوه هذه في الواقع جيدة جدا. عن أوف أوف يا مساء الخير. بالي هداك ليصير. مساء الخير، من الجميل معرفة أنك تقدم بيتزا نصف بنصف هنا. هل يمكن الحصول على بيتزا نصف جبن ونصف ببروني؟ 6 شرائح ستكون مناسبة. okay، نصف جبن نصف ببروني. إن شاء الله يزبط. نسيت أحط صلصة. عودي. okay إن شاء الله ما يساوي شي ويقول إنه مش طيبة وهيك، بس يعني جديرة مش هذا اليوم وحاج. هاي 6 شرايح. تفضل يا معلم، مقبولة، لكن أتمنى لو كان هناك المزيد من صلصة. okay. هل يمكن الحصول على بعض اللحوم مع البيتزا الخاصة بي؟ لا تنسى إضافة الصلصة والجبن ولا حاجة. أرى أن لديك ببروني في الخلف. بيتزا ببروني ستكون خيارا. حسنا، أريد جبن ببروني وصلصة لا تقطع. okay. ما بده تقطيع. إن شاء الله تعجبه تكون طيبة. بيتزا مثالية تقريبا. سأعود مرة أخرى مستقبلا عندما يكون لديكم مزيد من أنواع البيتزا. okay، يعني اليوم اللي بعد. أهلا، انتهت الجبنة في مطعم البيتزا الذي قابلك. أنا أريد فقط بيتزا بسيطة للغاية. كنت عم تاخد من هذا اللي قدامي. لا تنسى وضع كمية كافية من الجبن عليه، ولا تنسى إضافة صلصة إلى شرائح. أرجوك، جبن وصلصة فقط. okay. جبنة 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 من كتير جبنة. حاج. استنوا. أهلا، انتهت الجبنة. مطعم البيتزا. لا تنسى وضع كمية كافية من الجبنة. تنسى أوه تقطيع طلب. 6 شرائح. وخلينا. البيتزا عظيمة مثلك. أوه شكرا. أنا هنا من أجل ببروني فقط. ضع ببروني على العجين وأدخلها الفرن. okay. حط النص الثاني، إن شاء الله يكون صح. طلب تقطيع، منقطع له. إن شاء الله ما نجيب أم العيد، لأنه العيد إذا إجا مشكلة. okay. أحب كل شيء في هذه البيتزا. شكرا. أنا بحب بيتزا الجبن، لكن الببروني تبدو مميزة بالفعل. ربما يمكنني وضعها على نعمل نسخين 4 شغلات. okay. okay بسرعة بسرعة بسرعة. بسرعة بدي تعدي، أنا ما بدي أبدا تأخر. okay تفضل. هذا شنو؟ هل هذا حقيقي؟ شكرا. من فضلك أنا جائع جدا. هادو خل أي شيء سيكون جيد. okay هاي وحوج. okay guys حرام فقير هالشخص. شكرا لك، شكرا. و bye يا جماعة، هيك بيكون خلص الفيديو. و bye. إذا بدكن إذا جاب هذا الفيديو 15 like، لا سوي جزء تاني. okay وهيك بيكون خلص الفيديو. ciao ciao baby، ciao.